عليكم. انا ماشي مشهورة وماشي خبيره، انا غير شخص كنفكر وكنحس وكنبغي نكتب ونصور ونهضر. هاد الصوت محاولة بسيطة باش نلقى راحتي ونشارك معكم لحظات صدق وسط حياة كتجري. شنو غادي تسمع هنا؟ كلمات ناعمة ولكن صادقه، هضره على النفس، الراحه، النمو، الضغط والفراغ. يمكن نهضر على يوم صعيب او على فكرة صغيرة تقدر تغير نهارك. ماشي بودكاست ديال حلول سحريه، ولكن بودكاست فيه مساحة تنفس، مساحة فين نحسو بالامان باش نكونوا حنا. واش خاصك تكون مثالي باش تسمعني؟ اكيد لا. كافيك تكون باغي تهدى، باغي تسمع كلمة طيبة، وباغي تفكر بصوت اخر غير ديالك. اما الاسم فهو باقي فراغ، حيت حتى انا مازال كنكتشف هاد المساحة وكنخلي ليها تنمو بشوية بشوية حتى تلقى سميتها كما كنلقاو نفوسنا مع الوقت. شكرا حيت خديتي وقتك تسمع، وكنتمنى هذا الباب ديما غيبقى مفتوح ليك. فمرحبا بكم في رحله ديالنا.